اجا بورجوان شفت فلوس ناقصه ب20 مليون من عملية الاخرى. chef major، انا كنشك في محاسب، ما كاينش اللي غيسرق الفلوس قد هو. غتخرج تجيبو ليا دابا قرطاسه وحده تهنيني من هاد الخائن. ولكن ال chef major، خاصك الدليل، وبخصوص المحاسب السمك وزيزون وما تيسمع حتى وزة، كي غدير حتى غتواصل معاه؟ عندك الصح، خاص الدليل بعدا، ولكن انا حسيت بالشمتة ومستحيل ال chef major يتسرق والدبانه اللي كتخاف تدوز من حدايا. عندي واحد اقتراح ال chef major. بحالاش هاد الاقتراح؟ فيدني بيه دابا ولا غنمشي فيك انت الاول. غادي نمشي عنده وحدي وغادي نقلقلو مزيان وغنعرف فين خزن الفلوس وغنردها ليك. مزيانه هاد الفكرة، وغادي تبين له بحال ما في خباري انا والو. الخطة اللي خططنا ليها السي محاسب راه نجحت 100%. ايوا مزيان، دابا خاصنا نقسمو الفلوس. معلوم غنقسمو الفلوس، ولكن واش حطيتيها في مكان امن؟ معلوم، فلوس في الامان، درتها في ال sac كحل وخبيتها على حسب الخطة ديالنا. وفين خزنتي الفلوس؟ حطيتها في ال coffre ديال الطوموبيل ديالك، غير كون هاني يا المعلم. مزيان، طبقتي الخطة كيف اتفقنا عليها بالتفصيل. دابا الخطة رقم 2، إلا تكلم معك chef major حدر راسك واسكت وما تردش عليه الهضرة إلا مشى حتى اكتشف باللي انت كتسمع وكتكلم، غادي يقتلك في البلاصة، وأنا غادي نتكلم عليك وغنقول لي راه ماشي هو اللي سارق. والخطة رقم 3؟ الخطة الثالثة مازال ما وصلناش ليها، ركز معايا غير على خطة رقم 2، أما الخطة الثالثة محاش غنوصلو ليها. أمدرا اعترف لك هو اللي سرق الفلوس؟ الشاف، ما كاين ما نخبي عليك، داكشي اللي قالوا عليك ما نقدرش نقولو ليك انا احتراما لل chef major. ما تحترمنيش، قول شنو قال لك قبل ما يطلع لي السكر ونبدا بيك انت الاول. اسمح لي يا الشاف، قال لك باللي انت حمار وكلب وبزناز، انت هو الشفار الكبير، ما عندكش الجرأة والشجاعة باش تيري فيه تقتلو. غادي تنوض تجيبو ليا دابا يحضر عندي هنا، نوري واش انا حمار ولا كلب. انا حمار وكلب وشفار كبير.